شوف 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 الماء. والله إلا ما قلت لكم في الفيديو السابق، جعلنا من الماء كل شيء حي. المهم، السلام عليكم متابعين، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. تحية المغاربة ديالنا داخل الوطن، خارج الوطن، الناس اللي كيبغيونا من قلب الخالص، شكرا لكم بزاف. حتى حنا كنبغيوكم، الله يجازيكم بالخير وشكرا. ما نساوش عبدو بالبصيمات وبالتعاليق مزيونين في حقنا ان شاء الله يا ربي، باش حتى حنا ان شاء الله نوصلوا للمبتغى ديالنا. المهم، اليوم ما شاء الله غادي نمشيو نعملوا واحد الجولة صغيرة في السلب ملحة انا وزيد ان شاء الله، ونشوفوا وإلا جبرنا شي حاجة نشريوها لسلمى وكذا. المهم نتسافروا كتاب الله. ايوا، وبصراحة انا كخصني ما كرهتش لا جبرت العروق د النعناع ولا جبرت الخاص. المهم باقي خصني نغرس شوية في ديك البلاصة اللي وريتكم، فهمتي؟ ولا جبرت شي حاجة للغرس ان شاء الله حتى هو غادي نجيبوه. المهم خليكم مع الجولة ديالنا ان شاء الله انا وزيد، وجمجمونا جمجمو ولا تخمموا، ويلا هذا نمشيو معنا. تبارك الله، الواد تساقطات المطر ليلة الماء ديال الله، بقى شوية د الماء. هذا ما كيكون واد، تبارك الله كيكون واد غيضرب حتى الرافيناتي، ولكن دابا قلت التساقطات المطريه. الله يرحمنا، انتم ادعوا معنا في التعاليق يا ربي يرحمنا بالشتاء. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. واقيلا مسحبه زيت، شوف. الله يرحمنا يا ربي لما برحمتك الواسعة. الله هذه الحية. ماذا ترى زيد؟ انت لا. احنا وصلنا السبت، باين السبت معمر اليوم باش تبارك الله اللي كزبر حديد هكا تبارك الله رب. اما اليوم يكون السوق معمر. هنا ضرب عوض. ثلاثة هذه. هي اللي كاينه صغير، ولكن la pêche. حتى من ديال 70 درهم. اختي بلا قاف. ها؟ اختي بلا قاف استيفو. هذا البرطخ الواحد. ولا هي عاستي توا ما عندها ما لقي بالقاف. عاود جينا عند منير هنا للسبت ونشوفوا شنو عنده الجديد. ها ال manteau د الشتوى، واخا ما طاحش الشتاء. ها شوف بيجامة العيا ستيتوين. قل لي هذا ما كاينش بلا قاب. لا خصني ستيتوا الجويريه. كاين شي رخا ولا واه؟ موجود الرخا، موجود. فلوس قليله. الشتا الشتا اللي ما يطيحش الشتا، كلشي مع الشتا. والله كلشي مع الشتا خاي، والله الا كلشي. هذه شحال الثمن ديالها؟ هذه 200 درهم. هذه 250. تعوض تعوض، ها علينا هذا ماشي. انا تجي شي دويره السبت قرا نطلع عندك نشوفو لك، شوفو كاين شي جديد كاين. ولا يبغى شي واحد الكرا موجود. ها مرحبا. لا غلا على مسكين. ها 100 درهم. ها جيو عند منير السبت ملحة اول سوق. الناس اللي جاو من الفوق، من الخماس الفوقية، السبت ملحة. الناس اللي يجيو من ثلاثة عاود السبت ملحة معروف. كولونيات عاود، العكار، المسائل عاود ديال الماكياج موجودة. ها ايوا، والحوايج هذا ما شفتوها، بيجامات، منطوات، صبابات، البراكات، خاصها التجارة دابا. ها الياستيت وين عاود الحلاوة. ها شوف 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 ستيت، شوف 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 اللي عنده عاود العزري. ها 26. ها. هذا مشري بلاد، هذا مدنسة هذا 100. ها شوف. 100 درهم. الجديد 100 درهم. ها هذا معاهم زيونين في البياض. شوف. بطاطا وستيتوين شش. انا المتابعين قال لك يا سيدي قصك نتصور معاك، مرحبا بك. اعطي شي تحية للمتابعين، يلا شوف كيفاش تقدر تهضر مع الكاميرات. عملوا like واشتراك. صافي شكرا، برافو، هدارتي. يلا قول، يلا هدار. قدموا التحية لسلمى وعبدو، عملوا لهم like واشتراك. شكرا، برافو. وانتينا؟ ها تينا؟ الله يصلح. ها، شحال هذا هما الثمن ديالهم؟ هذا 30 درهم. 30. لا غلا لا مسكين. ها وهذا ما؟ هذا 70 درهم. لا غلا على مسكين. تقاشر، ها التقاشر عاود، ها البريكطات، ها البنطوفات ديال النساء عاود، البويطات مزيانين هذوما، ما الا واعرين. سخيخني. هذه فيها 44. نمشيو من السيد مسكين عيان، صيفطوها للسبيطار. زعيمنا هذه سخن بها تم شريوها نصيفطوها. دابا جينا نشري شي بيجامه سالمة هادوم. اشتري ولدي طايه كبيرة. كاينين اللوينات، بغيتي اللوينات؟ غير نشوف، غير انت اللوينات. هذا المكسية شحال هادي؟ الماكسيات كلها خويا وثمنها. قول لي ما عندك شي ثمن محدد. الرئيس نشوفوا واحد البكيه فين مشينا. ديرها بشوية عليك سالم. ماشي مشكل، ماشي مشكل. نلعبوا على العادة. انا ما غنجيبهاش للحانوت ونبيعها ب 12 بركة ونبيع 10 بياسات. انت ما كرهتش تبيع 50 بياسه، تبيع مع 5 دراهم. انا كنضرب 300 بياسه في السيمانة. 300 وكثر الا كان stock شاد. انا ملي كنلعب على العادة كنلعب على 5 دراهم في البياسه. بارك الله. 100 بياسه عندي 1000 درهم ديال. هذا ما شحال الثمن ديال؟ 90 درهم شي حاجة اخر ما كاين في السوق. يلا جا هذا. يلاه جا واخا. تبارك. طنجه انا كنكسب غير طنجه اخي. تحية للناس طنجه. تينا من طنجه؟ طنجه وين تينا؟ صافي تحية للناس تاونات، صافي تحية للناس تاونات دابا يسمعونا نعطيوهم التحية. شتي دابا دخلنا عاود الاتجاه هذايا، الصدفة بزاف ديال الاتجاهات. طبعا برضو داخلين راح بيت الحوت، الحوت بالاشكال والانواع. بصراحة هنا باش نقولوا لا في السبت عندهم واحد القرنه نقا نقا نقا، والله الا النقا بالله. هنايا في السبت عندهم النقا بزاف، والماء موجود، القرنه مزيانه ومغطيه من الفوق. صراحة كعجبني نجي ندي من هنا للحيمانه مرة مرة. والله الا والله الا خليتها في الدار، سمحت فيها في الدار. اش ما نقيب سلمى؟ قول لي اش ما نقيب سلمى؟ جيب انا خصني نشوفه. بصح شو تبيع الخبز وعندها السحتر وعندها كل شيء هنايا. شو ها والرغايف اللي خصو الرغايف الصيف طبلو حتى لتطوان. اي والله هذه هي والله الا متابعه ديالنا وعزيزه عليها سلمى، والله الا عزيزه عليها والله. بارك الله. نجيبها عندك تل الدار. طيب شوف اعطيني ملي واحد القرعة وعمل لي واحد الكيكه من تما. مرحبا بكم. الله يرحم والديك. صح. بغيت الزبدة. سايكو. صايكوك ها الزبدة ها. المعلم ديالنا ها هو عود. تحية المعلم ديالنا. الناس دبني من السارة، تحية الناس دبني من السارة. خال مختار، تحية الخال مختار، خال مختار الناس دبني زروال. وانتينا زروالي، هذا من الساري. تحية الناس دبني من السارة، والله الا كيتبعوني والناس دبني زروال، والله الا كيتبعوني يا خال مختار، الله عمرها صلعه. اي والله عمل لي شوف، قال لي واحدة من هذه نعبي لها الزيارة ديالك، حم قلب النية. الله يرحم والديك، الله يجازيك بالخير. بنجيبها ان شاء الله، الله الا بنجيبها. صحتك يا خال مختار، الله يعافيك يا خال مختار، الله يرحم والديك. بنجيب لك سلمى. خصكم يا مريم وزايد وزايد وجويريه. تبارك الله، ربي يخليهم. الله يرحم والديك، الله ربي يجازيك. يعزكم. الله يرحم والديك، الله ربي يعزك. يخليهم لكم. شحال عندي انا دابا؟ معاك كنيس لكم الله. يا والله الا البنيتات هي. والله الا تبارك الله، ربي يخليهم لكم. ها. تربوا في هاك. عزكم. قطع. بسم الله بسم الله، ما خصنيش زعما نتخلص منه. لا، شو ما نتعاون معاك، ماشي؟ تعال من بعد تنجيو عندك للدار، انا نجي عندك للدار. انا نقول لك تحية القصراوه، الناس القصار. تحية تحية. اجي، رخيصة ولا غاليه؟ كل شيء رخيص عندنا براتو، الناس القصر كبير في معاونة الشعب. ديما السي عبد الواحد. ما عندكش الا تشي. عاش الشعب ولا عاش من خانه. تحياتي. تحية نضالية. الله يحفظك، تحية تحيه. تحية نضالية. افاين اخي ياسين كده، لاباس عليك؟ مزيان؟ ما عندكمش اللتشين؟ انا اللتشين ما كاينش. والو، كاين المندالينا اخي عبد الواحد. انا خصني اللتشين. والو، اللتشين ما جبناش اليوم. اش ما جبتش اللتشين؟ لا. يا اخي ما لقيناش. لاش ما جبتوش؟ ايه، اين عمي الحسن؟ عمي الحسن هو اللي يجي دابا. نمشي نشوف اللتشين. مرحبا بك. الله دور يعزك. واجي لعندي. نمشي عند هذاك، راه هو فينو؟ درتك هذاك اللي عنده. صافي، يلا زيد نشوفوا اللتشين. الله تبارك الله، شوف 7 دراهم عندنا اللتشين المتابعين احنا، 7 دراهم. خير الله والخير موجود، والجعده وكل شيء موجود، الخضروات بالانواع والاشكال، والكاكي والفريسه، الجلبانه، الحبيبات الاحباب هنا ديالنا باقا موجوده، والفريسه تبارك الله. شوف شوف تبارك الله، والكيوي واللينغاس والكاكي وال avocat البانان، خير الله. المغرب مهرق، خاص على الكاغيط ها الفلوس ياك نسيت فلوس. دابا يجيو دابا يجيو. هلا قال هاتي هاتي السيفا، تحياتي والله الا تحية بالله، تحية الدراري الخماس، والله الجيران ديالنا عزازي، الله يحفظك، الله يرحم والديك، مرحبا بكم. دابا جينا نشوفوا شي حاجة الغرس. ديك النهار جينا لينا شرينا انا وسلمى شي حاجه. عجبك؟ عاد تدخل لهاد البلاصه، والله شوف تبارك الله، خشتا ما كاينش الانسان يشوف هذا المنظر مزيون، والله الا كيعجبو بالله. ترجي والقوم. ها هذيك واحد فاكهة هذه. السوق رافين وخلينا رافع. الليمون رومي، الليمون بلدي، اللتشين، كلشي. عندهم الشجار، شوف شوف تايبو طم ساكن، شوف تيخرج اللقاح. واقيلا التفاحة الحمار. هذا اللينكاس، عندنا اللينكاسة في الدار احنا. هات يا زيد في رزقك، ها عطاك الليمون، الله الا عطاها لنا بالله، الله يعطيها الخير. هذا باقي خصني نزيد شي حاجة للدار. شو تبارك الله الزيتون، عندهم الزيتون مغروس هنا، شوف زيتون وكل شي ديالو، شوف جاب الغلة تبارك الله، شوف تبارك الله. يعني هذا جي هذا هذا غرسو يجيب الغلة العام الاول، ها الغلة، ها هذا المنظر هذا خضر العين اقسم بالله. مع دابا ما طاحش الشتا وكذا، الانسان والله الا متشوق للمنظر بحال هذا. دخلني انا هنايا وخليني هذا الموتور تطحين مني. ايوا دابا جبرتونا خارجين بحالنا. بخير. نقي نقي. ناقص. والله الا ما عندي ما نسالها، جيت للسوق قلت زعما من نتلاقى. نوض مع الجامع. ها؟ لا انا ما جرتكش، انا كنت قدام الجامعه. انا كنت نسمعك في هذه. اه هذا كنتي تما باقا ما هودتي ديك الساعه. النهار اللي كنت طلعت مع احمد. طلعنا شباك احمد مرنتي ورشيد قال لي راه عبدي واحد هابا. اه صافي هو هذيك. رشيد قال لي راه عبدي واحد. ايوا قال لي، قلت له بالله انا اللي هنا مسكين جاب لي سكي وكنت الباب رشيد جبت الصاك وخلطته مع هذا، قلت انا اول نحط. مزيانه. هذا. ساعة نقى دابا. انا سيرته يا جن. صافي دابا نقيوه. والله إلا انا وردوا الشكاره ساعه نقيوه. كيف انت يا ابني؟ الحمد لله. الحبيب ديالي ما يتشوف. الحمد لله. لا ابني، هذه الغرسه شيء قدام البير مع البير. دابا الماء موجود في سبيله. مع البير ممنوعين، ما نقبسوش البير ديالنا حنا. انا مال الماء في البير، ما راه في القاع يطرو في مترو ذا الماء. خرب. ما كاينش. بركه في. جي سبيله موجوده، كاين الماء في سبيله. لا ابني. صبعه طاحشتي. الغرس الغرس، شكون جات؟ شوف شكون جات، شوف. اي ما شكون. اي ما شكون مازال من. كما جي عند باباه. اي ما شكون وحشت يقشع. باباه. اي ما شكون يقشع. اي ما شكون جات. الله وزادك برجع. كبير. الله. المتابعين، الوالده مسكينه توحشتوها. والله لا توحشت انت. السلام عليكم المشاهدين، كيف انتم؟ بخير على خير؟ نحبكم بخير وعلى خير. كيف انتم وكيف انه الاحوال وكيف انه الوالدين وكيف انهم الاحباب وكيف انهم كل شيء بخير وعلى خير. يلا ها. لاباس عليكم، نحبكم بخير وعلى خير. الله الا توحشوك. انا توحشت بزاف، توحشت ابني، هو الحبيب قدامي عود. ربي يخليه لي. ايوا باش بالزريع صيرتوهم باش بلوعوا نعبوهم طحنوه نقيو خبيزات. بارح كاينه الخبز حنايا. حميتو. الله الا حمينا. الله يهني. ايوا ابني وولادو خربين مجمع صلانا النبي صلى الله عليه جواريه ها. وسلم. يلا جري. مبروك بالنجاح ديال العيال، الله تعالى يعاونهم. امين. الله تعالى يعاونهم بالنجاح ويعاون الأمة سيدنا محمد. اللهم امين. والله يرحمنا، الله يرحمنا، الله يرحمنا بالشتاء الكريم يا المولى. امين الوالده. السلام عليكم اولادي وسامحوا لنا تعطلنا عليكم. الله يلا نهار كبير، انا جبرت هنا في الدار. الله يهينك. صليت عليها، قالت لي انا جيت. الله. ايوا قلت لها. انا بقيت نتنا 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 ما ريتهم، قلت ابني ما بيجيش للسبت راه نطلع بحال. والله انا مشيت زعما نشوف شي حاجه للغار، جبرت تما الخاص وكذا، ما جبرتش. باقي ما جابوش النقيله. لا باقي باقي. باقي تا الليالي الاخرين. تا شهر 2. الليالي الاخرين صح منين عبيني لعند خاص. بسم الله. السلام عليكم مشاهدين ديالنا، نتمنى الله تكونوا مزيانين وبخير، نلقاوكم فيديو ديالنا مزيانين وبخير. المهم عبدو مشى للسوق، جبنا شي صغيره غنعدلو ان شاء الله الغدير. ايوا صافي، انا هادشي هذا انا قلت له جيب، قلت له جبنا شي كبيدات شي هادي. تما مخلط واحد هذيك spécial. اما هو السوق كامل مشى على النعناع. ما جبرتش. النعناع ما جبرتش. العرق والو. الخاص. لا والو ما كاينش باقي، قالوا لي باقي النقله ما جاتش. جبت هذا قلت من غرسو، شفتو من غرسو كما تشوفوا هيدا. ها فتح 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 تما زيد، هذا رومي ماشي بلدي، زيد فتح زيد. شتي ما جات، تبارك الله، انا نشوف. زيد. النعناع. نعناع رومي بالعروق حق ماشي مشكل، لا رومي وصافي ما. والله ما نعرف، حرش حرش. شوف ها رومي ها. النعناع حارش هذا. واعي. هذا مش رومي، هذا بلدي. رومي ما كلش. تجيبوه من الشاون هذايا، ها من الشاون ويقيوه بالربيطه. رومي هذا. رومي. هذا بلدي. باين. لا هذا حرش، هذا دخجه من القلعه. من غرس وانا هيتها ديك الطريقه من غرس هيتها. ما غا عندوش العروق. عنده العريقين عنده. عنده خالتي، شوف. عنده. العروق. شفتهم ها تي شفتهم من هذه. انا يا واحد السيد العام اللي فات قال لي عبد الوحيد، قال لي النعناع غرسوه هيتك ما هو باش قال لي باش يشبر لك. صح دغيا شبرني. وداغيا شبر لي. هيتها بتلق ما وغرسوه ندخل اجوين. ايوا جاب لي اللبن. من دار نهرس لي حقه يا عبد الواحد. ها من دار. بصح. الله. لا رزلاق نعدلو له. الله يرضى. ها المنظر تاع رزلاق واد. نعم. نعدلو لك صافي. استانست به دابا انا. هذه هي واحد المتابعه ديالنا عرضت علينا مني من السارة. البيعة شابه. ها قالت لي مرحبا بك عبدو، جيب سلمى واجي. قلت لها ان شاء الله يا ربي. والديها مسكين والله الا هذا هما اللي خصنا نتعاونوا معاهم يبيعوا بحال هادشي هذا. زيد فين الحوت؟ ما كملتليش لا السفرة ديالي. ها يا توحشتي الحوت فوق الكانون، ودابا انت تشوف. الكانون ما عندنا شي. نبقاو لاجور. فين ولا جور؟ كامل بالنسبة ما عندك حتى لاجور. انا كنت بلقى الحجار. ندبر انا ندبر. الحجارة صافي. هي ديك عنده مسكوت ما نهرسش. هرس، أنا ماشي نصلي مشكل. العصر وابكر. الوالدة معاه عاود هذا معاه هذيك الكومة وصافي ماشي. فهمتينا ما يتهرسلاش شي واحد العيب اختي. ما يجوزلوش يتعشها. اما انت لا تهرس. يما دابا تقريبا عندهم عامين. العيال صغارين ما يعرفوش. شعبان ما جي عامين شعبان هذا. ها والله شتي. العيال ما يكون عندهم النظر ما يعرفوش يلعبوا يهرسوا. يمشيو. انا حيت هادشي قلت له هي اللي جات قدامي. نطلعوا ان شاء الله لتطوان ويعدل لنا. نطلعوا ان شاء الله. دابا عدلت له التشريمله ديالو كاملة التشريمله. هي الترميله. كاين شرموله كبيرة وكاين ترمله شوية. ايوا عدلت شنو اسمه هنايا فوق البوطه. ديك الخبزة هذا اللي بالدجاج. نطلع على الدجاج. نطلعوا للدجاج. زيد الماء زيد الماء شوية. زيد الماء. ايوا وصافي نعدل دابا مطيشين. عرفت اش كنقول لك زيد الماء باش تكون فازكه يا تكون فازكه الكلام ما يدخلوليش على الدجاج. الزراعة باش ما هذيك شي. هذيك الجو انفخ مريم هذه. تاكل فيها تاكل حاجة ما جبت. باش هنايا اي طاح طيب على الدجاج. هادي انا سبحان الله كنت مؤلف انا ناكل برا، ولكن دابا بقاش يجيني ناكل برا. شي سنين جيت للدار عاد نتغدى سبحان الله. حيت تولفت تاكل الماكلة ديالي. لا هذا حتى الماكلة الزنقة والله ما مزيانه والله. كيفاش هذيك انا ما عنديش معاها. وضروري بدا تاكل الماكلة الزنقة بحال في المثال. راكم زياريه. ماشي مسافر. هذيك شوف دا يطلع هذا يجي. خليه يمشي. خرجوا كيف في الدرويطه مشرمل السطر خلاه هناك. اما الليمون بطيء. ضروري ما عندناش الخال. بنتي نعرف. ما ناكلش الخال. الليمون. نستعمل الليمون هو من احسن الليمون. ما قليتش الحوت انايا خلي. شو تبدا بيتي؟ واحد اول عيد نعيد مع خالتي. قالت لي قلت لها نشوي الكبده، قالت لي لا والو ما شويهاش ماشي مزيان، ما اديشي مزيانه وما تشويهاش. ايوا جيت انا قلت لعبدو قلت له نشويوها، قال لي شوي النص. قال لي شوي النص والنص قيله بالمرق ماشي مشكل. ايوا ملي شويناها ودقت عجباتها بزاف، قالت لي تجي مزيونه. فلفل. عطينا فلفل عاود. قالت لي تجي مزيونه. مشهورة بان الداخل صراحة. قالت هي كتجي مرة فهمتي، قالت ملي كتشوى كتمرا. وملي شويت انا عجباتها. دابا هذاك لو واخا هذا شوية هذاك. المهم اخوتي عدلت الشليطه ديالي مريقله هذه. دابا شوية شوية كبده كبده والطحال المهم والقلب جبناه من السبت صافي بارك عليها. شفتي؟ صافي بركة بركة. لا بركة صافي. الكبيده ستيك مخلطه انا جبرت عندهم مخلط كبيده والقلب والطحال. ماشي نسلم نتغدى. هو هذا الخير لحقوا. هذا الخير ما يلحقه. جيب عند روحي الخبز سخنان ونجيب لك. لا سمحوا لنا الا ساهينا شي واحد، الله يرحم الوالدين سمحوا لنا. الوالدة مسكينه جات معاها حساب. والوالدة انا الخوت الاولياء كفرحانين بي. والبنت تهدر ما ينحمله. نحمله. هاي قيص، ها قيص دابا. والله. قلب. بسم الله. تشحيمه تاع الكبيده هذه ما عاد مزيانه من الحياة. كبده هذه كب. ها. شو دامني ابي راني مع الفم. كيف؟ اجي مريم اجي. الزيتون حيدنا له العظام، يجي مزيونه، يجي غير بالملح كيجي واعر. سخنات. صافي بارك عليه. لا نقطعو شي بزاف. بارك. طبعا عبد شي حاجة هنا. قدام قطعوا. نكمل لك شوية من. اوه شوا هذا مزيان. وهذا هي. غير على المجمر، لا طاح يطيح على المجمر. قرب هذا عند هذا. قرب هذا عند هذا. دابا واخا تقربوا ما فهمتي والو هذا. يلا بداو، بسم الله. انا من العيال.